شوف، انا راه ال registre تاعي تاجر متنقل، نمشي ونبيع. الشرع الاول، الحكم الابتدائي، طلقونا براءه، كسرونا الشرع، داو شارعونا من جديد للمجلس، حكموا علينا ب 500 مليون وداو الكاميو. 500 مليون وتدي لي camion، camion شاريه بالكريدي. الناس تخدم، واش نخدموا احنا؟ رحنا للخضره ما فيها حتى ورقه. ابسط ما نجيو نلحقوا البلاصة ورانا رايحين نطيشوا نص، نبيع نص ونطيش نص، نتبعوا في الخبزة تاع الولاد. احنا الجزائريين راني مديها الماء، الخضرة هذه، الخضرة مديها لخاوتي الجزائريين، مانيش خارج انا رايح. والتهريب، تهريب، انا نهرب البصل، هذه ما تدخلش في العقل خلاص. هذه تهريب، واش من تهريب بصل؟ 10 قناطر يهربوهم قدر احنا نصور فيهم 10 قناطر. هذيك اللي سميت روحي انا ال boucher تاع البصله، كون دخلوني الحبس نتلاقى انا وياه، هاني ما نلقاش كيف نتفاهم، نقول له 7 قناطر ونسكت.